you very much. كل الحافلات نتاعنا راهم معقمين كل يوم، وزدنا درنا عملية ان كل السائقين تاع الحافلة عندهم السائل لازم باش يعقم المكان تاعو، واعطينا كل عمال يعني كل طاقم السائق والقابض اعطينا له des gants، كمامات، les masques، واعطينا لهم ثاني le gel alcoolisé، ودرنا في الحافلة ثاني un gel alcoolisé pour l'ensemble pour notre clientèle. يعني d'habitude on envoyait un bus، ولينا نبعثوا زوج باش ما يكونش الاكتظاظ، باش ما يكونش هذا التزاحم بين الزبائن تاعنا. Et ça va encore faciliter et diminuer الاخر la transmission du virus. Actuellement, nous sommes en réflexion pour mettre un abonnement spécial pour cette opération. Donc باش نديروا تذكرة موحدة في لشهر يعني on est à l'état d'étude، هذا باش نتفاداو ان الناس ما يزيدوش يخلصوا كل يوم، وماشي ثاني القابضين تاعنا يكون عندهم يعني ils vont toucher l'argent tous les jours.